انا دراعي سبت الرايد. شغال على دراعك. طب انت عايز تقول ايه بقى؟ اول اللي خلصنا من ربنا. طب قول يا محمد، انت كنت عايز تتكلم، انا جبتك عشان تتكلم وتقول اللي عندك. قدام سؤال والله العظيم عم صوتك والله العظيم ثلاثة اقول الحق. لا، ما ثلاثة اقول الحق. المحكمه ما حلفتكش ومش عايزاك تحلف. ماشي. المتهم ما بيحلفش. ماشي. انت عايز تقول كلام، انا جايبك تقول اللي انت عايزه اقول اللي من غير يمين. اقول اللي سيادتك. قول عايز تقول ايه؟ سيادتك في بداية المشاكل كلها من يوم ما حصلت لي ان مرات اخويا كل ما اجي اتجوز ترش له مع السلم وتعمل لي عملت تحفيش لي اللي انا اتجوزت واحدة من كفر الشيخ تحفيشتها له وبقت تمسك فيها وتعمل لها اعمال وكتابة وتمسك فيها وتقول لي مش هخلي لك مرة اوعدك ان ما فيش مرة هتعيش لك، كل ما انا عايشة في البيت وانا اللي هاخد كل حاجة. وبقى اخويا يسمع كلامها ولا عليه نفذ ايه سحر وكتابة وكلام من ده، فاخويا بقى ماشي وراه في كل حاجة. ماشي وراه تقول له يمين يمين شمال شمال. وقرر المتهم ان ارمله اخيه كانت دائمه عمل اعمال سحر له حتى لا يتزوج ولإفساد حياته، ماشي غيره. سيادتك على طول كانت حاطه نيران النقر وتشتمي وتمسك في امه وتضربها. كانت دائمة الشجار معي ومع أمي. ها؟ ودايما تبادل امي وتضربها وتعاير اخويا بمرضه الكبير وتمسك اخويا الثاني برضه وتعاير أخويا الكبير صبح بمرضه، وتمسك في اخويا الكبير وتمسك في طلحه الله يرحمه دايما وتمسك في جوزها. وفي شهود بالكلام ده، بقت تقول له كلام الفاظ وحشه وتشتم امه تقول لها الفاظ احبه سيادتك وتغلط فيا. وسيادتك انا اتجوزت الثالثه برضك مش عايزه تسيبها في حالها وتقول لها وانت لازقه. اتجوزت كم مرة؟ دي الثالثه اللي معايا. واتجوزت الثالثة برضه مش عايزة تسيبها في حالها. وعلى طول تغلط فيها وترش ميه قدام الباب. وعلى طول تغلط فيها وترش مية ايه؟ مية عادية ولا مية أعمال ولا ايه؟ ميه بحمار كده تكب له مية قدام بحمار. الباب. قدام الباب سيادتك وتخرب بيته ودايما تكسر علينا الباب وتغلط فينا. ودايما انا سيادتك كل ما بكلمها انت عايزه مني ايه تقول لي انا مش هخلي لك واحده تعيش لك في البيت. وجت سيادتك اخر مره سيادتك يا سياده الريس لقيت اخويا قاعد فوق وكل حاجه واحنا كنا متغديين مع بعض، كانت هي سابحه لغايه وكانت جايه. فانا قاعد انا واخويا مع بعضنا كنا اتغدينا وهو كان في شقته، فلقيتها عماله تشتم وتقول ومراتك كذب وقعدت تغلط وتقول الفاظ احرجه. فانا خبطت عليه وقلت له يا اخويا بعد اذنك عايزك في كلمه لو سمحت. قال لي عايز ايه؟ قلت له عايزك بعد اذنك تعالى اقعد معايا في شقتي عايزك في كلمه، لان كانت زوجتي ما كانتش موجوده ومراتي ما كانتش موجوده، كانت عند اهلها لانها بتطرش دم على طول وبيجي لها نزيف. والكلام ده في ورق يثبت كده ان مراتي تعبانه وكانت راحت عند اهلها وهي حامل في 3 شهور ونص او 4 شهور في ابني، وابني عنده مرض، عنده كذا عمليه في القلب سيادتك عاملها فتح قلب ابني اللي مولود الطفل ده. وسيادتك انا لما خبطت على الباب بتاع اخويا طلع لي قلت له عايزك بعد اذنك كده على كلمتين على جنب. قلت له ينفع مراتك تقول كذا كذا؟ ما رضاش يطلع من الشقه وقف لي على الباب قال لي عايز. قلت له عايزك. جه طالع لي على السلم قعدنا على السلم بره جنب بعض. انا قعدت وقعدت جنبي قلت له ينفع ان مراتك تغلط في امك وتقول لها كلام احب بالشكل ده وتمسك في امك كذا مره وتضربها وامك ما بترضاش تقول عشان خاطر احنا ما نجيش لبعض؟ مش عيب كده احنا مالناش الا بعض وامك مش هتجيبنا تاني يا ابني وامك تعبت على مربطنا وانا اتجوزت كذا مره ونفسي اخلف لي ذريه وعايز اعيش زي بقيه الناس، انا مش عارف اعيش خالص، نفسي اتجوز واستقر. كل ما اجي واحده تشوفني عفيت معاها ومراتك عايزه تقول لي اوعدك ان مفيش واحده هتعيش لك ولازم انا اخلي واحد فيكم يخلص ساعتين عشان خاطر انا اللي هقوش على ده. بعد النقاش ده ايه اللي حصل بقى؟ اختصر عشان احنا قام جاي سيادتك راحت مرات اخويا راحت جابت قالت له انت هتسيبه يتكلم معاك كده. قام قايل لي شتيمتك شتيمتك. جه بتكلم بقول له عن ايه شتيمتي؟ ما ينفعش الكلام ده ما عدتش ارد عليك. قام جاي ضربني قلمين 2 على وشي. جه داخل جايب له السلاح. جه هو ماسكه قعدت امسك في دراعه كده ضربني كذا ضربه. لو خلعت الهدوم اوريها لسيادتك وبطني برضه كانت مفتوحه لو شفت ايه اهي ظهرنا هنا هي الطعنه برضه
وضربني هنا في دراعي كذا ضربه سته كسرت القاضي، فانا ماسك دراعه بلويه يمين وشمال يمين وشمال وبشد وهو بيشد، فجيت سايب دراعه جه شادد، جيت انا سايب دراعه جت السكينه داخله له، طلعت جري اقول يا خلقه هو حد يطلب النجده. طلعت على الطريق ناحيه عزبه خميس كده جري على الاسفلت على ما حد لقالي، على ما لقيت حد وخليته ضرب لي على النجده، قلت له ايه في الحته الفلانيه اخويا ايه ضرب بالسكينه فالحقوا النبي اخويا هيموت. وفي واحد ليا خصم في الشارع اسمه محمود محمد كان ضرب ابن اخويا، وابن اخويا اهوت يشهد صغير اهوت يشهد بالحقيقه، بس هي ما تكونش مخوفاه عشان يقول الحقيقه بس. فكان ضرب ابن اخويا فانا مسكت فيه قبلها ب4 شهور قبل ما يخش السجن ب4 شهور. فقامت هي راح قايله له ده كسر عينك في الشارع تعالى اشهد عليه، تعالى اشهد عليه اللي هو خصم ده محمود محمد. شكرا يا حرس، اتفضل يا